بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، وبحضراتكم وبضيفنا الكريم نرحب. يقولون في الشارع يا دكتور عبد المنعم: يا ضيفنا لو زرتنا لوجدتنا نحن الضيوف وأنت رب المنزل. فأهلا بك شكرا. ضيفا عزيزا في الحلقة الثانية من رموز مصرية. اسمح لي قبل ندخل في الحوار ونتابع الخطوات يعني خطوة خطوة حتى نصل إلى يعني منتهى اللقاء بأمان إن شاء الله تعالى. إن شاء الله. نعمل تعليق على حادثتين حصلوا النهارده. التقارب بين فتح وحماس، يعني فوجئنا من حوالي ساعتين ان تم التوقيع بالاحرف الاولى بين منظمتي فتح وحماس في القاهره وبرعايه المخابرات المصريه. الحقيقه حاجه تلفت النظر، يعني المخابرات المصريه كانت موجوده. فهل كان الذي يعوق النظام السابق نفسه او سليمان نفسه او عباس، او كيف ترى هذا التقارب في ظل الوضع الجديد؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أنا يعني متابعتي للقضية من خلال أن دي قضية هامة بالنسبة لنا كحركة إسلامية وكإخوان مسلمين، وهامة أيضا بالنسبة لنا كاتحاد أطباء العرب. هذه القضية أنا أدرك جيدا أن اللي كان معوق، أحد معوقات عشان نبقى دقيقين للتقارب بين فتح وحماس، كان النظام المصري، نظام الرئيس حسني مبارك، واللي كان بيستخدم جهاز المخابرات المصرية، وده جهاز وطني احنا يعني نقدره في تعويق هذا الصلح، سواء بقى من خلال عمر سليمان او غيره. ده اللي كان بيتم يعني. لكن القوى الوطنية الفلسطينية، سواء وعلى رأسها طبعا حماس وفتح والجهاد الإسلامي وغيرها من القوى الوطنية الأخرى، تدرك أن مصلحتها على المستوى الحزبي أو مستوى الحركة سواء حماس ولا فتح، ثم على المستوى الوطني الفلسطيني والقومي العربي، في أنها تتقارب وتتصالح. لأن في مثل هذه المواقف يجب أن يكون العدو الأوحد لأي حركات مقاومة زي دي، سواء مقاومة سياسية أو غير ذلك، هو العدو المحتل للأرض. فبالتالي ده كان أحد عناصر التعويق طبعا، وده كان بيتم بتوجيه وضغط أمريكي وصهيوني وإلى آخره. الضغط الصهيوني يعني هل ألم يكن عباس على صلة قوية بالحكومات اليهودية المتعاقبة أو الصهيونية المتعاقبة، وكانت لا تحبذ مثل هذا اللقاء ومثل هذا الصلح؟ يعني ما هو ده الضغط اصل على علاقات. يعني انا لا احب ان افسر مثل هذه المسألة زي البعض ما بيتزايد ويقول ده نوع من الخيانة ونوع من كذا. لا، مع علاقات طبيعة الاوضاع السيئة اللي ساءت فيها القضية الفلسطينية جعلت ياسر عرفات ثم عباس ثم غيره من المتعاون على صلة. الصلة دي طبيعتها ايه؟ ضرر تدافع طبيعي، يعني صلة تدافع بين القوى الفلسطينية والقوى الصهيونية المحتلة لأرض فلسطين. الموضوع الثاني ما يحدث في سوريا، الحقيقة دبابات ومدرعات في شوارع درعا وفي بعض المدن السورية. الحقيقة النظام السوري لم يطلق طلقة واحدة ولم يحرك طائرة واحدة ولا دبابة واحدة تجاه العدو الصهيوني، بل نجد يحاصر شعبه ويضربه في الوقت اللي الانتقادات فيه عربيا وحتى إسلاميا يعني ضعيفة دون المستوى. فهل من تفسير حضرتك ترى لهذا الأمر؟ لا، يعني أنا يعني متصور أن حينما يكون الجرم في حق الإنسانية فلا يجوز لأي طرف، لا وطني ولا عربي ولا إسلامي ولا فردي ولا جماعي، أن يتخلف عن الإدانة. أنا أدين الذي قام به النظام السوري بكل أشكال الإدانة، لأن ده قتل لمواطنين أبرياء بيمارسوا عملا مشروعا وسلميا، وهو التظاهر لمطالبات من حقهم، لأن الوطن وطن السوريين. وبالتالي يعني قيام أجهزة الأمن في النظام السوري بهذا العنف وهذه الدموية في مقابلة المواطنين، هذا شيء يجب أن يستنكر دون تردد، لأنه يمس أبسط حقوق الإنسان. أما القول بأن النظام السوري في الفترة كان له موقف مع القضية الفلسطينية مع حركات المقاومة، هذا موقف يقدر أيضا، لكن لا يشفع له فيما يفعل، لكن لا يشفع له ولا يكون سببا في السماح أو قبول عذر في قتل أبناء سوريا ومصادرة الحريات ومنعهم من ممارسة حقهم كمواطنين سوريين. وهذه مواقف أخلاقية لا يجوز لأسباب سياسية أن احنا نتجاوز الأداء الأخلاقي، وإلا سنمارس السياسة بنفس الميكافيلية اللي بيمارس بها الآخرون الذين ندعوهم للالتزام الأخلاقي بممارسة السياسة. وهذا ليس مقبول، لا خلقا ولا دينا ولا عروبة ولا إسلاما ولا وطنية يعني. طب الواجب عمله من تجاه منظمة زي جامعة الدول العربية
او الامم المتحده، خصوصا ان في 5 دول اوروبيه النهارده، فرنسا وبريطانيا والمانيا واسبانيا وايطاليا، يعني عملوا دعوه الى اجتماع. فهيعاد مره اخرى السيناريو الغربي بالنسبه لليبيا مثله يحدث في سوريا، والعرب كده والمسلمين قاعدين يتفرجوا. ده شيء مؤسف، شيء مؤسف ان احنا نكون العرب اخر من يتحرك او المسلمين اخر من يتحرك لانقاذ اوطاننا. أيوة. سوريا عزيزه علينا وشعبها شعب عزيز علينا، وكل ما تحتوي سوريا دولة لها قدر كبير ولها تاريخ، وبالتالي يجب علينا كدول عربية وكشعوب عربية ومنظمات عربية أن نتدخل بكل وسائل التدخل لإنقاذ ودعم إخواننا ما داموا بيحترموا القانون والدستور وبيقوموا اللي هو الشعب السوري وبيعبر عن نفسه بشكل سلمي كما أعلن كل. هل يمكن لاتحاد الأطباء العرب أن يدعو بعض المنظمات وحتى بعض الدول ويشكلوا وفد ويذهبوا فورا إلى سوريا لوقف هذا النزيف؟ هذا ما يعني نفكر فيه مع اتحادات مهنية أخرى زي اتحاد المحامين العرب واتحاد الصيادلة العرب واتحاد المهندسين العرب، لأن لازم يبقى لينا واجب إنساني، لأن الحقيقة النزيف مستمر وأرواح تزهق. طبعا ده درعة تحولت لمجزرة دموية للأسف. بيفكرنا بحماه ما حدث في عهد أبيه. للأسف ما حدث في حماه في 81 لا يجوز أن يتكرر ولا يصح في هذا الزمان أن يتكرر ما حدث من قبل. ثم اللي حدث في حماه كان نوع من النزاع بين حركة وطنية سورية وبين النظام السوري. أما ده صدام من النظام السوري مع شعب سوريا كله، وهذا لا يمكن قبوله بأي حال من الأحوال. طيب نعود إلى الشأن المصري. قنا وما حدث في قنا. أنا مش هسأل على مين اللي حرك الأحداث وما سبب الأحداث، كله معروف، لكن لفت نظري شيء. لم يتحرك أحد من المرشحين المعلنين والمحتملين لرئاسة الجمهورية ليقول لا كلمة ولا يذهب ولا يحل مشكلة. لا تكاد تسمعهم لهم ركزة، لا السيد عمرو موسى ولا البرادعي اللي أعلنوا ولا حضرتك هو مرشح محتمل لا دلتا تفكر. سابوا الأمر، وفي نفس الوقت وجدنا بيهنئوا الإخوان المسيحيين في القداس. ده شيء جميل يهنئهم طبعا. ألم يكن أيضا بجانب القداس اللي راحوا له يروحوا قنا؟ حضرتك كيف ترى هذا؟ لا شك ان ده مش مرتبط بالمرشحين المحتملين للرئاسة فقط، ولكن مرتبط بكل صاحب شفقة على وطنه أن يقوم به. أولا ثم الذهاب للقداس، أنا كنت أتمنى أن أشارك إخواني الأخباط في عيدهم، لولا أنني ال5 أيام التي انتهى آخرها بحل مشكلة أنا كنت في خارج مصر في عمرة يعني. بس هنا بقى لها أكتر من 5 أيام. يعني المسائل تصاعدت في الفترة الأخيرة الحقيقة بشكل غير مقبول. بشكل غير مقبول. حق التظاهر السلمي ده حق مكتسب لازم نحافظ عليه. الثورة أسسته وعمقته، لكن الذي حدث في قنا لم يكن الحقيقة بأي حال من الأحوال مقبول، لا في حيث دوافعه ولا في حيث اللي حركه ولا في حيث التعبير ان احنا نوقف القطارات احنا عندنا تحدي للثورة ممكن يؤدي إلى انهيار الوطن، والتحدي الاقتصادي ده صحيح، ثم الفتنة الطائفية، ثم التحدي الثالث وهو تحدي الأمن. والتحديات الثلاثة دي أخطر ما يحيق بالثورة، ولازم نكون يقظين من أجل ألا تحدث. طيب يوم الجمعة اللي فاتت حضرتك كنت برضه في الأمر، لم تقرأ جريدة الأهرام؟ الأهرام نشرت استطلاعا الرأي. نعم. في شقان، الشق الأول عن مدى قبول عينة عشوائية من الشعب المصري نعم. للمرشحين الافتراضيين أو الذين أعلنوا. السيد عمرو موسى خد 20% وحضرتك خدت 20%. ده الدور الأول، ده نتيجة الاستفتاء. الأهرام عملته. الأهرام عملته ونشرته. بعد كده الدكتور البرادعي أظن حوالي 15%، وجي بعد كده الأستاذ حمدين صباحي ثم أيمن نور. حضرتك لم تقرأ هذا. لا. ده النتيجة دي تمثل حضرتك مفاجأة أو غريبة ولا إيه؟ كيف تراها؟ لا تمثل بالنسبة لي مفاجأة. انت حضرتك بتقول لي قريتها، قلت لك ما قريتهاش، لكن علمت بها بالتليفون. وانا في العمر اتصل او حد بعت لي رسالة قال لي عليها، لكن انا ما شفتهاش كما هي هكذا في الأهرام، وقال لي دي منشور على صفحتين وتفاصيل. وقال لي برضك ان هم عملوا في الاستطلاع ده، فقالوا ان الاخوان المسلمين جاي لها دي. خلينا في الرئاسة الأول، خلينا في الرئاسة فده الأول. بالنسبة لي لا يمثل مفاجأة، لأنه أنا بالنسبة لشخص ضعيف أنا لا أعتبر نفسي رغم ما زال الموضوع تحت الدراسة واستطلاع رأي الخبراء، لا أعتبر نفسي أن ده لا مشروع شخصي أنا أستهدف به طموح شخصي من أجل أن أكون وزيرا ولا رئيسا ولا أعتبر نفسه خدمة وطنية أنا بأعلن ان انا او غيري ممكن ان يقوم بها.
وانا بعتبر ان دي ليست نتيجه استطلاع لشخص الضعيف بقدر ما امثله انا التيار الاسلامي تقصد من قيم للتيار، من قيم اسلاميه يجتمع عليها التيار الاسلامي بكل مكوناته. نعم. وفي القلب منها الاخوان المسلمين. وبعتبر ان ايضا ان ده يمثل حاله من العطاء والنضال مش انا اللي قمت بيها، كل اللي حواليا واللي معايا واللي انا معاهم وفي خدمتهم قاموا بها، وشاء الله سبحانه وتعالى ان اكون رمزا لها رغم ان انا اقل هؤلاء عطاء وبذلا يعني. وبالتالي انا مش مفاجئ بهذا رغم ان ده الاستطلاع تم واحنا في مرحله التفكير. فلو ان المساله كانت غير ذلك قد تكون النتيجه، وهذا كله يؤكد ما سبق ان اعلنته ان هناك مكانا يحتاج لمن يملأه. قد لا اكون انا، لكن يحتاج لمن يملأه المكان. ان مصر لن تكون الا متصالحه مع دينها الاسلامي ودينها لا دي جايين لها بالتفصيل بعد شويه، دي ليست هنجيلها بعد شويه. طب الجزء الثاني من الاستطلاع، معظم المستطلعين قالوا وبنسبه حوالي 56% قالوا ان الاخوان هياخدوا اغلبيه او هيبقى لهم المقدمه في مجلس النواب، مجلس الشعب، في مقابل الوفد خد 15%، نسبه ضعيفه، عكس ما استطلعته احدى المنظمات الامريكيه وقالت الوفد ياخد 43% والاخوان 38%. المقارنه بين الاثنين من ناحيه، وبعدين في جزء سؤال هتساله حضرتك بعد شويه. الاول ما قاله الاهرام مقارنه بما قالته المنظمه الامريكيه، كيف تقرأ حضرتك؟ يعني هي استطلاعات الراي حتى تكون لها مصداقيه لازم يتوافر لها معايير الضبط والحياد في ادائها. وبالتالي انا اثق في ظل القياده الجديده للاهرام بان مؤسسه الاهرام باعتبار تاريخها وباعتبار قيمتها وباعتبار القياده الجديده بتاعتها في وجود الاخ لبيب السباعي والاخ عبد العظيم حماد ان في قدر من الحياد والنزاهه في ادائهم، وده باين في اداء جريده الاهرام في الفتره الجديده. نعم. او فتره ما بعد الثوره في وجود قيادتها الجديده. اما بقى منظمات امريكيه تعمل بتاع دي هتحتاج مني البحث عشان اقول دي محايده، لكن انا عندي منظمه وطنيه او مؤسسه وطنيه هي الاهرام، اثق في حيادها وفي نزاهتها الان قامت بهذا الاستطلاع، وبالتالي ده اللي ممكن يبنى عليه عمل. فحينما تقول ان الاخوان ممكن ياخدوا 56% لو رشحوا هم ما قالوش كده، لا قالوا ان 56% من المستطلعين قالوا ان الاخوان ممكن ياخدوا اغلبيه. ياخدوا اغلبيه. ماشي. ما كانتش يعني قصدي اقول ان الاخوان ياخدوا اغلبيه، اتصور ان لحد ما ده صحيح. وانا بالمناسبه دي بقول للبعض اللي بيقول ان الاخوان نحن في اول الثوره حرصا عليها وشفقا عليها جميعا دون استثناء قلنا اننا نريد ان ننجح الثوره، وليس هدفنا بإنجاح الثورة أن نأخذ كإخوان مسلمين لا رئيسا ولا وزيرا ولا حتى عضو في مجلس الشعب. لكن في ظل هذا الوقت ألا يحتاج هذه المسألة إعادة نظر وإعادة دراسة، لأن احنا بندور على مصلحة الوطن. فإذا مصلحة الوطن ألا نتقدم أصلا لأي منصب ولا حتى جمعية تعاونية فلن نتقدم. وإذا كان مصلحة الوطن أن نتقدم لأداء واجبنا الوطني ولا نكون انتهازيين مثل البعض ساعات يقول إن البلد في حالة هلهلة وفي حالة ضياع وفي حالة ضعف فكيف تتقدمون، وكأن مطلوب مننا أن نتقدم حينما تكون البلد مستقرة وجميلة ولطيفة، وكان نتقدم لمتعة أو لمشروع سياحي عاوزين نعمله للإخوان المسلمين. إذ لم يتقدم أمثال الإخوان بتاريخهم النضالي وكل الوطنيين المحافظين والشرفاء بتاريخهم النضالي لحمل الوطن ودفع الشر عنه والتقدم به والقفز به إلى الأمام، فهذا كله يحتاج لدراسة. يعني ليس هناك وحي نزل لنا في أول الثورة أو قرآن أنزل وبالتالي لا نعم قلنا هذا بكل مصداقية. يبدو أن الكلام ده هيثير مداخلات. نحن قلنا هذا الكلام بكل مصداقية، ولكن تحتاج لإعادة دراسة. اتفضل أستاذ جودة. أهلا اتفضل. محمود اتفضل أستاذ محمود. ألو. أيوه مع حضرتك اتفضل، أنت على الهواء الآن. إيه المنوفية بعيدة كده؟ لا مش بعيد عليك. أيوه أستاذ محمود خلاص طيب نكمل يا دكتور. إذا أنت حضرتك مع إعادة النظر في قضية بقى نسبة إيه الدخول إلى الانتخابات. كان في مطلع الثورة كما حضرتك تفضلت كان في يعني عشان المصلحة العامة نخليها التلت نخليها الربع أزيد أقل أو لا ندخل أصلا أو لا ندخل. فحضرتك
تشوف لا نقول ايه وفق المصلحه، ده المعنى اللي انا الان وقبل الان بنقول قرارنا وفق المعطيات الموجوده وفق مصلحه الوطن العليا التي يجب ان تقدم حتى على مصلحه الجماعه. فاذا وجدنا في مصلحه الجماعه ان نفعل مصلحه الوطن نفعل هذا لنفعله، ونكون صادقين مع مجتمعنا، ما نعملش تمثيليات. كيف يقرا هذا من الخارج والداخل؟ اقصد في الخارج الدول الغربيه وعلى راسها امريكا وبرضه من الكيان الصهيوني، والداخل المؤسسه العسكريه. كيف تقرا هذه لو صح ان يجب من الاخوان يعيدوا النظر لمصلحه الوطن، والاستطلاعات بتقول ده ممكن ياخدوا اغلبيه، فكيف يستقبل هذا داخليا وخارجيا؟ الديمقراطيه لا تتجزأ. الان وبعد الثوره يجب ان الا نفكر بنفس الاسلوب اللي قبل الثوره. الان وبعد الثوره الشعب يريد ان يحكم وطنه. الشعب زي ما اعلن الشعب يريد اسقاط النظام، فالشعب يريد اقامه نظام بديل. وبالتالي ما دامت المساله ستتم من خلال انتخابات نزيهه وانتخابات حره، فلا شأن لا للخارج في هذه المساله وليس امامه، ولا يجوز ان نسمح الا ان يحترم الخارج، كل الخارج الاراده راي الداخل راي الداخل ممثلا في الشعب، ممثلا في انتخابات حره نزيهه. هذا الخارج. وبالتالي اللي بيحاولوا يعملوا لنا تفزيع بالخارج، انا ده سؤالي بقى، الفزع هناك فزع يصور ان في فزع داخلي وفي فزع خارجي. اما الفزع الخارجي بيستدلوا بان بايدن قال احنا قابلنا بانتخابات حره مع حماس كامريكا يعني، لكن لسنا مضطرين للتعامل معها. فيقولوا قد يستنسخ هذا الموقف. نقبل بأن تقام ديمقراطية، والديمقراطية لا تجزأ كما تفضلت حضرتك، لكن لسنا مضطرين للتعامل مع النظام الذي تفرزه هذه الديمقراطية، ولا نحن أيضا مضطرين للتعامل مع النظام الأمريكي. نحن لا نريد أن نكون في قطيعة مع أحد. أنا بتكلم ده باعتبار الراجل وطني. لا نريد كمصريين أن نكون في قطيعة مع أي طرف دولي، لا أمريكا ولا غير أمريكا. لكن الذي يقرر هو بأنه ليسوا في حاجة للتعامل معنا، فنحن أيضا لسنا في حاجة للتعامل معه. مصر أعظم وأكبر وأقدر على أنها تدير أمورها، ومصر دولة كبيرة ولها وزنها في المنطقة. وأنا أتصور أول من يدرك هذا هو النظام الأمريكي والأمريكان اللي بيفهموا.